بونجور. وصفتي لليوم طريقة تحضير صفوف بدبس مع كل أسرار نجاحها. بس ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة وتعملوا شير الفيديو لحتى يوصل لأكبر عدد من المشاهدين، لأنه هالوصفة بتستحق إن نجربها وندوقها. وهلأ خلينا سوا نشوف طريقة التحضير واللوازم يلي منحتاجها. هون عندي 3 كبايات طحين منخولين، عندي كباية دبس الخروب، فينا نستعمل دبس العنب او دبس التمر، انا استعملت هيدا النوع من دبس الخروب. وعندي كمان 3/4 الكباية زيت نباتي، ورح استعمل ملعقة كبيرة ينسون ناعم، ملعقتين كبار بيكنج باودر، ورح استعمل كباية وربع مي لانه الدبس عندي سميك، رح زيد زيادة مي. كمان عندي 3 ملاعق كبار سمسم ابيض بعده ني لحتى رشه على وجه الصفوف. كمان بحاجة لملعقتين كبار طحينة لدهن الصينية. اول شي بنفرغ الدبس. انا الدبس عندي اياه شديد شوي، جيبته هو طالع هيك. هلا رح احط كباية مي فوق الدبس، ورح احط 3/4 كباية زيت، ورح احركهم كلهم مع بعضهم. انا اول شي حطيت بس كباية مي لشوف قديش الصفوف بعوز حسب سماكة الدبس. هلا فوق منهم رح زيد ملعقتين كبار بيكنج باودر، بعوز ملعقتين لانه بدبس والدبس تقيل. هلا حط كمان ملعقة كبيرة ينسون ناعم، رح احركهم كلهم مع بعضهم. وهلا بغير الشبك بالسباتولا لنازل الطحين. بنزل الطحين على عدة دفعات. انا هلا غيرت الجاط لانه هديك طلع صغير على المقادير. هلا رح نحط بقية الطحين وبحرك. هلا رح احط بقية الطحين كلها سوا وبحركهم. هلا بدي زيد المي لانه نوع الدبس طلع عندي سميك مثل ما قلت لكم. هلا رح ازيد ربع كباية مي، يعني لهلا صرت حاطه كباية وربع. هلا اذا شفتوا عندكم المزيج طلع بهالسماكه هاي، معناتها بعد بيتحمل مي لانه الدبس بيبقى كتير سميك، هو من طبخه من الشركه. انا هون رح زيد مقدار ملعقتين كبار، او رح احط لكم هن بالملعقه. هيدي الملعقه 1 2. بعد رح زيد ملعقتين مي، يعني اخذت هالمكونات كباية ونص مي. هلا الجار انا دهنته بالطحينه، حضرته رح فرغ المزيج فيه. هيك لازم يكون. بنزيد مي ليصير عنا بهالسمكه هيدي. انا كل المقادير رح ارجع كلها اكتبها بالعربي وبالانجليزي باسفل الفيديو.
إذا حسيتوا من شي محل الصفوف عالي، بس تشبقوا جات الصينية الحلو على الطاولة عدة مرات، أو بتخدوها شوي صغير وبيمشي الحال. هلا بدي ريح الصفوف 5 دقايق قبل ما ادخله الفرن. وهلا ريحت الصينية، ريحت الصفوف 5 دقايق، وقبل ما ادخل الفرن بدي رشه بالسمسم. وهلا صار جاهز لحتى لي دخله بالفرن. وهلا رح دخل صينية الصفوف على الفرن على الطبقة الوسطى. حرارة الفرن 350 فهرنهايت، يعني رح خليه بين 20 و 25 دقيقة. هلا رجعت لكم من بعد ما خبزت الصفوف ونطرتها لسقعت وقطعتها بالفرن. صينية الصفوف اخذت 25 دقيقة على القد، نطرتها لسقعت وقطعتها ودقناها كتير طيبة. بتمنى تجربوها وخبروني كيف طلعت معكم. ميرسي كتير، باي باي.